السلام عليكم خوتي، j'espère اليوم جيت نحضر لكم على واحد البودكاست. قبل ما نبدا، يعطيكم الصحة على 13 abonnés، malgré هذاك وين بديت جوز 2020 13 abonnés. اليوم جيت نهضر لكم على انواع التلاميذ قبل ما يدخلوا المدرسة في العطله، خاطر بزاف قالوا لي درنا اغنيتك جديدة ودرنا دخول المدرسة في العطله. اذا قسمتهم، اليوم ندير لكم تاع العطلة وغدوه ندير لكم الكليب. صح ما نطلقوش غدوه، نطلقوه نهار الجمعه. كونوا في الموعد على 5. وتاني قبل ما نبدا خاوتي، تعيشوا تعيشوا، حنا نحط لكم الميسنجر تاعي، السناب شات تاعي والانستغرام تاعي. ابعثوا لي قولوا لي جيناك حنا نتابعوك في اليوتيوب، واعطوني برامج تاع المونتاج. تعيشوا تعيشوا، خاطرش ماش راح ن exister في اليوتيوب بلا مونتاج. انا نبداو، 1 2 3، c'est parti. كاين اول نوع، هذاك النوع اللي دايما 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 كل ما يسمع بلي غدوه يدخلوا يقراو تحكموا crise cardiaque normal في هذاك الموضوع. اي اي. يا محمود، غدوة ندخلوا نقراو. يرحم باباك. اشهد ان لا اله الا الله. نروحوا لتاني نوع. تاني نوع هو العكس تاع هذا. سيك تقول له غدوه ندخلوا نقراو، يفرح بزاف ويدير حفله. يو، شحال ما نتلاقيناش، نحبك صراحه، البك بها لا غير نحبك، توحشتك توحشتك. يا زبير، غدوة ندخلوا نقراو. قول والله، ماما ميا، لا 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 لا. نروحوا لتاني نوع. سمحوا لي خاطي، ثالث نوع. كاع على بالنا باللي الشيوخة كي نخرجوا يعطونا تمارينات. انا درتها في الفيسبوك، خاطش انا كي تعطينا تمارينات نديرهم غير نجيب المسيد. بصح هذا العكس ديالي، تقدر تقول عدو تاعي. سيك كي يعطوهم له غد من داك يدير التمارين. Il est où l'Algérino، il est où l'Algérino، ماشي اوفي. حسين، غدوة تدخلوا تقرا وعلى بالكم بيها، وليدي يدخل يقرا لازم تبدا تراجع ياك. يا ماما نيتك، خطوة خطوة، قولي والله. يا عطتنا تمارين، stylo stylo، جيب جيب. الصفحة الأولى، تمارين رياضيات، physique، علوم، نسيت، لا لا قلت لا لا يا لا، غير في الجيب يقولون هكا غير لا لا، زيد زيد، physique، علوم، تاريخ، الجغرافيا، لا لا كانت ديولي. كيما عرفتوا خوتي، جيناكم اليوم خفاف وظراف باش راني نحفظ الكليب، ما نقدرش ندير لكم بزاف. كيما قلت لكم خوتي، درت لكم اليوم صغير، معليش سمحوا لي. امالتي كان نقول لكم تشاو سلام، وما تنساوش تعطوني برامج تاع المونتاج. راح نحط لكم تحت في ال description انستا تاعي، فيسبوك تاعي، السناب ديالي. ابعتولي وان شاء الله نحكم بالكيتشوب. سلام.